उड़ा स्टार्ट हुई से من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. اعوذ بالله على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وازواجه وذريته. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. قال النبي صلى الله عليه وسلم ارحم امتي بامتي ابو بكر واشدهم في امر الله عمر واصدقهم حياء عثمان واقضاهم علي. وفاطمة سيد نساء اهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنة وحمزة وسط الله وسط رسوله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم اغفر لعباس ولده واغفر الله توبة الذين يلونهم وسلطان الله في الأرض من هان سلطان الله في الأرض هانه الله. الله أكبر الله أكبر الحمد. إن الله يقول العدل والإحسان وإيتاء ذي القربى